تعالي قطر. نفسي نفسي اجي على قطر، نفسي اجي على قطر على افتتاح كأس العالم واشوف جونكوك. يا الله كل ما اتذكر اقسم بالله بكتئب. تاي فاتح باب القلوب عن بعض. فيعني انا جد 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 متضايقه وما حدا يحكي معي. يعني الناس بتروح على كأس العالم عشان، او بتروح على قطر عشان كأس العالم كرة القدم، انا بروح عشان جونكوك، عشان ابغى اشوفه. كيف الجامعة؟ والله مبسوطة أنا اليوم صراحة، اليوم الجو جميل، حتى الدوام كان خفيف، مع إنه بالعادة يعني بدبرس بس أروح على الدوام. صحة وهنا هالمرة عادي. هاي زيت وزعتر. كيف بتمطر عندها وانتو لا؟ والله ما بعرف، والله بتمطر، بتمطر يعني بغزارة. طلعوا. يما ايه المساحات مش بعرف انهم مش كتير. المهم نطالب بتوثيق حسابهم. وثق حسابك اخوي، شو انا بعمل لك؟ والله انا قدمت الطلب زي اي حدا وقبلوه يعني، فقدموا. انتوا عندكم فيش مطر؟ ما هو ما بعرف، بحس حتى انا فتحت على ال weather ما كان في مطر، بعرفش ليش بتمطر هلا. الجامعة اسهل من؟ لا لا مش اسهل ابدا يا جماعة. انا كنت بالتوجيه معززة مكرمة، بنام متى ما بدي وبصحى متى ما بدي، ما في حدا بيتحكم فيي. كنت لما يجي عبالي بحضر مسلسل، لما يجي عبالي بنام، لما يجي عبالي بطلع، يعني مش كتير كنت اطلع، بس انه يعني اذا بدي بطلع. هلا بالجامعة اقسم بالله نكد نكد نكد. ايه بس عم بحاول اتأقلم مع الموضوع يعني. انا والله الناس اللي هون كويسين يعني صراحة، كتير تعرفت على ناس حلوين بجننوا. وخلص هيك أجواء حلوة يعني. الجامعة أصعب يعني، هي مش بس أصعب، هيك جوها للكبار يعني، بتحس حالك أنت مجبور تتحمل مسؤولية يعني، وأنت مش متعود على هذا الحكي. بتدرسي بالتكنو؟ بدرس بالتكنو. تخصصي بحكي لكم اياه ان شاء الله قريبا، مش عشان اشي يعني، انا بقدر احكي هلا، بس مش طب، هاي شغلة مو طب، حولت، بس حاحكي لكم قريبا ان شاء الله. بعرف اني مطمطت الموضوع، بطل فيه يعني تحميس ولا اشي، بس ليش انا ما عم بحكي لسه عن الموضوع؟ لان شو خايفة اكون ما بدي هذا التخصص وارجع احول، فما في داعي انه اعمل ميمعة. طيب شو مانعك ما تكملي باليوتيوب؟ والله ما عم بلاقي وقت يعني، انا مع هذا التخصص صراحة فيش وقت يعني، ما ادري. انا مجنونة ادخل دكتور صيدلة، مهما انا مخ ما في. انت توجيهي وقرفتي ونفسك تكنسلي. والله يا حبي التوجيهي كله قرفان، بس صدقيني انه خلص يعني رح يمروا الايام، يعني رح يصير في كتير ايام تقرفي فيها لدرجة انه عادي يعني بمر شهر مش مشكلة، بدك تتعودي. نمتي عشان قصيتي شعرك؟ لا طلع قد ايه مكيفة عليه في كل احواله يعني. هاد صحيت الصبح بس هيك عملت بال wavy، okay، بعدين ربطته ولبست cap طاقية. فطلع قد ايه cute والله، عن جد كتير كتير تحسنت نفسيتي مع الشعر. بطلت اتعلق يا اخي انه يعني شعري وي وي، لا خلص عادي. ايش شو شفتي غيث مروان خطب؟ شفته، كثير حلو الاشي. بحس انا كثير بصير منفصمة لما يجي الموضوع للجواز والخطبة والهم. يعني أنا لو تسألوني بضل أحكي لكم لا شو الجيزة ما بحبهاش، بس أشوف حدا تجوز بنبسط، ف مش عارفة مشاعري تجاه الموضوع. أيوة هسه بلش استفتاء. أنا ما همش شايفين ليش أنا ما بدي أحكي لكم أنا شو عملت بالتخصص، عشان كل ما أحكي إشي بصير في load أسئلة، فعشان هيك بدي أعمل عنهم فيديو يوتيوب أغطي كل إشي، بس أنا ما ملاقية وقت أسوي فيديو يوتيوب. قال جيزة، قال عن جد قال جيزة. أعطيني مقعد الطب، أعطيته أنا مبدئيا، يعني صار مع حدا تاني، يعني هو بتشفت، يعني بروح أنا بيجي حدا مكاني. أول مرة بتحضري لي live؟ مصيبة، مش متعودة. والساعة 3 لازم أحرك. شو تاكلي؟ زيت وزعتر. صايرة أحبها يا أخي، كنت زمان أشوف إنه زيت وزعتر إيه ده والله كتير زاكية. زيت وزعتر my favorite. بتفكري تعملي شي تجميل؟ لا صراحة. لا أقول لكم هلا أنا بضل أحكي لأهلي بدي أعمل filler شفايف هيك بس لا ما حأعملها، يعني بعرف حالي ما رح أعملها، فخلص يعني. ماله ال lip liner وماله ال lip liner، شو مقصر معنا؟ بس إنه تجميل عملية لا. ما شو؟ يعني okay أنا عندي jawline خفيف، بس أنا بكره اللغلوغ هذا الصغير، صغير كتير قوي، يا دوب مش مبين هيك ديك ديك. نفسي ينمسح، لو فيه تجميل بتجمل عادي ما عندي مشكلة. انتوا عندكم إيه شوق صح؟ بقول يا اخي الكومنتات مألوف اللغة علي، بس مش قادرة اميز ال account. طلع. والله خلصت السندويشة كاملة. غني. إذا شفت تعليقي غمزي. بايسك من بلاك بينك، بحبهم كلهم صراحة يعني، بس بحب ليسا كتير عشانها بترقص. هم كلهم برقصوا بس ليسا بترقص أكتر، عشان هيك بحبها، يعني شاطرة تعمل حركات حلوين. اللغلوغ بقدر أعمل له تمارين، بعرف تمارين بتبوس الحيط هاي، بس حتى لو خصك نفسي كله يروح. أكملها ولا ما أكملها؟ جاوب بسرعة. لا تطلع علي ولا يما بمزح. المهم برا بالليل لما مرينا فادوا إذنك ناجد حوصرنا ندعس بالبي ام. لا ما بتذكر، لا صراحة. كملي. كمليها، ما كملت. شوف شو في كمان اشياء زاكية. في خيارة، في عصير. شكرا، خلاص بس هدول اشرب عصير. هذا العصير بلدنا أزكى من عصير حمودة. حمودة مش زاكي. فوالله يا جماعة يعني أنا break ي معكم. أهلك ما منعوكي؟ لا والله هم أهلي اللي خلوني أحول، مش أنا أصلا. الفكرة مش ببالي كانت. كان مبين علي إني مش مرتاحة بالطب، بس عادي يعني كنت حمشي. بس بعدين اجت من أهلي الشغلة، فأنا إنه يلا دفشت الموضوع وصار. ما بعرفش إذا رح أقدر أحرك السيارة وأنتو هيك. لا تفعلوا هذا وأنتم كبار، ماشي؟ المشكلة إنه هاي يا حاسة حالي بتخالف على هاي الحركة اللي عم بعملها ولا لا، مش عارفة، هيك حاسة حالي عم بعمل إشي غلط. ياي شوف السما ما أحلاها، محليها. أيوة، وأنت ليش صافف هون يعني؟ أنا مش فاهمة يعني. خلصوا هم بيكونوا خلصوا المصفات، بس يعني ليش صف هون؟ المهم نحاول نطلع بدون ما نندعس ولا ندعس. بتتخالفي جد؟ جد بتخالف؟ عادي فداك. شوفوا ما أحلى السما، wow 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 wow. صراحة أكثر إشي بحبه بجامعتنا، جامعة العلوم والتكنولوجيا. لا تيجي، لا لا يما. طيب وك سيارتك رح تتحفر، وك هذا كله حجارة. okay بده يسب علي هو، بمزح. انا بحب اروح من المنطقة اللي ما فيها حجارة. يعني ليش كل اللي كنت رح تمشي حرفيا literally ماشي بلوكتين بلوكتين. طلع عيني انا مشيت سلكت اموري. تتخالفيش. الغيوم بتجنن. والله انا بحب يا حبيبي، انا مش عم بطلع على فكرة، عم مركزة مع ال live اكثر مما انا مركزة بالسواقة. المهم قد ما بتحكي حرة مش live ي، وال live الواحد يعني شو بضل ساكت فيه؟ ما فهمت. عم بحاول ابحث عنكم اشوف الطريق، عندي احساس انه حيكون في شرطة، فخلص بدي استر على حالي. ايوه، واخباركم؟ وش الاخبار؟ طيب عندي الي تلتين الخاطر اني بس اسحب على اخر محاضرة وما الوح عليها، بس لازم الوح عليها. ليش؟ عشان انا رح انحرم. بجوز ما حضرتهاش غير مرتين. بس كويس هاد والله يا جماعة. ياي المصف اللي دايما بلاقيه، هذا مصفي بسميه. بعدين انا لا ولا اصف هون، مش عارفة ولا هون. والله لما تكون الدنيا متأخرة الجامعة بتكون مليانة، بتعرف اصف هيك احسن لي. شو غلبني اصف هيك. بدي اصف كذا لانه كذا احسن لي. طب انا عشان بتطلع عن جد احيانا بكون سايقه، بعرفش على شو بطلع، يعني بعرفش اميز على شو اطلع عشان اكمل سواقتي. okay ياي والله اني كيف كفو. خلص هاي بس تصير تزمر السيارة بنوقف. okay ها ها هيك يعني ايش؟ يعني سارة بكفي ترجعي reverse. خلصنا. ايوه نتنكر عشان ما حدا يعرفني. لا استنوا هيك. okay okay حتى بدي اربط شعري. بس ادور على الربطة بالاول. وين الربطة؟ الربطة بايدي. والله هيها. مش عارفة بكمل هيك ولا برفعه. ما فهمت ماكو كلكم بتحكوا عن الفلتر. عادي الفلتر هذا بتحرك، بيروح وبيجي. حتى بدي اشيله. وين الفلتر؟ ايوه هيك احلى. انا حطيته ليش بعرفش اصلا. كيف بس؟ بعدين ناخذ scarf عشان الدنيا بريدة بريدة هيك، ونرفع الشعرات ورا عشان ابين بنوتة هيك يعني. يا الله شو اني فيوعة. وشو كمان؟ انزل شنطتي ولا ما انزل شنطتي؟ يا اخي والله حمل، مش عارفة. الشمس قوية. بس والله خلص break ي اصلا، هلا لازم اروح.